الله، الجو الجميل ده. خليني اتمشى شوية في الغاب. خليني العب واتنطط. هي ايه ده؟ يا نهار ابيض، ايه اللي انا شايفاه هناك ده؟ اعمل ايه؟ اسد عاوز ياكل منه. انا لازم اهرب. دول الله هرب. اللي هناك ده الفيل ابو زلومة. فيل استنى يا فيل، استنى يا فيل، في اسد كبير هناك. انتي بتقولي ايه يا زرافة؟ انتي بتقولي ايه؟ فين الاسد ده يا زرافة؟ موجود هناك. انا كنت رايحة اتنطط والعب يا فيل، فجأة لقيت الاسد قاعد لي تحت الشجرة وكان عاوز ياكلني. رحت هربت وجيت فضلت اجري هنا. فيل استنى يا فيل، انت رحت فين يا فيل؟ تعالى هنا، الاسد هياكلك يا فيل، تعالى. هنا هو يا زرافة. انا بس كنت رايح ادور على حيوانات الغابة واقول لهم. بس انا خايفة عليك يا فيل، خايفة عليك يحصل لك حاجة يا فيل. زرافة، لا ما تخافيش عليا، انا لازم انقذ بقية الحيوانات. خليك انتي واقفة هنا يا زرافة، وانا هروح انادي الارنب وهنادي القرد علشان انا خايف عليهم. انا يا فيل، لا ما تمشيش، استنى، انا خايفة الاسد ياكلك يا فيل. يا زرافة، ادعيلي بس اعرف انقذ الحيوانات. مع السلامة يا زرافة، مع السلامة. لا، لا يا فيل، تعالى ما تسيبنيش لوحدي هنا. انا خايفة، انا خايفة الاسد يجي عليا هنا ياكلني انا يا فيل. يا فيل، يا فيل، حد يجي يا جماعة ينقذني، انا خايفة. ايه ده؟ الغزالة هي. الحمد لله اني لقيتك يا غزالة، يا غزالة، يا غزالة، يا غزالة. ايه ده؟ في ايه؟ في ايه يا فيل؟ خضتني، في ايه؟ انتي ما تعرفيش ايه اللي حصل يا غزالة؟ لا، ما اعرفش ايه اللي حصل يا فيل. النمر المتوحش جه هنا الغابة وكان هياكل الزرافة، ودلوقتي عايز ياكل بقية الحيوانات وانا جيت احذركم. ايه ده؟ يا نهار ابيض، انت بتتكلم بجد يا فيل؟ ايوه بتكلم بجد يا غزالة، هو الحاجات دي فيها هزار؟ يا نهار ابيض. لا، طب يلا بينا بقى نطلع نجري نحذر بقية الحيوانات انا وانت. يلا بينا بسرعة، يلا. طيب اجري يا فيل، يلا اجري بينا يا ارنب. الله. شايف الجو جميل ازاي يا ارنب، يا ارنب يا اخويا؟ ايوه يا حبيبي، الارنب الجو جميل، واحسن حاجه ان مفيش حيوانات مفترسه تاكلنا. شايفة يا غزالة؟ شايفة الأرانب هناك اهي، يلا بسرعة نحذرها. ايوه شايفاهم. ايه ده؟ وكمان الكلب والقطه، دي كل حيوانات الغابه موجوده هنا. ايوه، كل حيوانات الغابه طيب يلا بينا بقى نحذرهم يا فيل. يا حيوانات الغابة، يا حيوانات الغابة. ايه ده؟ مين دول؟ ايه ده الفيل والغزاله بينادوا علينا ليه؟ نيو، نيو، في ايه؟ نيو، نيو. هو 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 هو. اهربوا بسرعة يا جماعة، اهربوا، الأسد المفترس جاي علشان ياكلنا. ايه الاسد المفترس؟ إيه، هو الأسد المفترس، هو يلا بينا اجروا بسرعة. نيو.
يا ترى اصحاب الحيوانات ما جوش ليه لحد دلوقتي؟ انت فين يا فيل؟ انتوا فين يا غزال؟ انتوا فين يا ارانب؟ ارجوكم تعالوا دلوقتي. ها احنا جينا اهو. ها يا زرافة يا حبيبتي، الحمد لله الحمد لله. هو هو هو، الحمد لله يا جماعة إن إحنا عرفنا ننفذ من الأسد ونشوفكم وشكم كتير. الحمد لله. يلا بقى نلعب ونتنطط وبكده نكون نقذنا كل الحيوانات. هي انقذت كل الحيوانات. مع السلامة اصحابي.